برافو برافو دولمي. السي الدولمي كنعرفوك بلا محبوب عند المسؤولين في الكره المغربية اللي منهم فوزي القجاع ومنهم بزاف مسؤولين كبار. الدولمي اسم كبير في المغرب واسم كبير في الكره المغربية، واللي بالحب ديالو الكبير كيمثل الكره المغربية في العالم. واش فوزي القجاع كنعرفوا بالعمل ديالو الكبير اللي كنشوفوا بزاف ديال اللاعبين، بزاف ديال المسؤولين، بزاف اللي كيوقف معاهم. واش ما عمر السي فوزي القجاع ما تواصل مع الدولمي ويقدر يوقف مع السي الدولمي؟ كان ميسور الحالة، دابا من 2011 كيعيش الميزيريه الا باعانه الجالية المغربية في العالم ومغاربه المغرب. حتى بيت في المغرب ما عنديش، بيت كنمشي نكري l'hôtel 100 درهم، وهنا كنعيش في ملجأ ال foyer مع اللاجئين، بيت 4 مترو ومهدد باش نخرج منه، سببه اعداء الوطن حفروا ليا، غنولي نعس في الزنقة. ومن هذا المنبر عييت ما ندير رسالة، كتبت رسائل، كتبت ما وصلوش. دابا كندير واحد النداء لجلاله الملك محمد السادس حفظه الله، هو اللي كيحن على البشر. مشيت لجميع الابواب في الرباط لقيتها مغلوقه، وكان الطرد من شخصية بارزة في الرباط لا ذكرى اسمها هنا، لا ذكرى اسمها هنا. جرى عليا الصراحة، ما عندي دعم جمعية، ما عندي والو. ودابا الدولمي اشهر مشجع العالم كامل تيعرفني، وسفير المغرب، وقال الحسن الثاني المغفور له ملكنا المعظم، قال كل من يرفع علم المغرب خارج وطنه يعتبر سفير للمغرب. انا دابا ما كنطالب والو من المملكة المغربية، باغي بيت وكوزينه كنموت فيه ونقد نصدقو، انا نكتبو لواحد قبل ما نموت لشي ضعيف باش نموت فقير. السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم، تحياتي لجميع الاخوان، خوتنا المغاربة كاملين، الجالية المغربية وخوتنا في المغرب. معنا المشجع الكبير للمنتخب الوطني المغربي السي الدولمي اللي معنا في هذه المناسبة الجميلة ديال الصحراء المغربية. السي الدولمي بغى يهضر على كره القدم المغربية والخصوصيات ديالها في المغرب، و surtout المشاكل اللي كيتعدى بها كبيرة في المغرب. السي الدولمي تحياتي لكم، مرحبا بك. الله يحفظك اخويا، شكرا. الاخ رفيق الغزال ديالنا الله يطول لي عمره، متبعينه، راه عنده قناة زوينة تبارك الله، الله يطول لي عمره. حنا في مونت لا جولي بمناسبة عيد المسيرة الخضراء في معقل البوليزاريو اللي ما بقاوش كي exister و maintenant. الامم المتحدة قالت لهم ساليتو وانتهيتو والصحراء مغربية. ان شاء الله الصحراء مغربية. الله يحفظ الدولمي، السي الدولمي مشجعين الكبار المنتخبات الوطنية المغربية و surtout الفريق الوطني. السي الدولمي كنعرفوا كيحوس العالم مع المنتخب الوطني المغربي. كيفاش كتعاني هذه المعاناة الكبيرة يا السي الدولمي اللي كتشوف كدور العالم كامل، جميع المسابقات تاع الفريق الوطني المغربي كتكون حاضر فيه؟ والله خويا رفيق انا نقول لك الا الحقيقة باش يعرفها الشعب المغربي. انا 62 عام دابا، 48 سنة من ايامات باموس وعلا الله يرحمه، وانا كنشجع الفريق الوطني. وقال لهم النبت واحد النهار، قال لهم النبت، قال لهم جاو لعابه قبل مني وجيت انا، قال الجيل الشماخ وغتمشوا نتوما وغيبقى هو. وفعلا باقي انا الدولمي كنتبع جميع الاجيال. الدولمي الحمد لله كنهني الفريق الوطني. عيد القجاع ولد بركان الله يعمر هذا، كنعرفو مني كان طالب في الرباط، كان مانس مع الحارس العملاق الكبير البرازيلي عبد القادر، كان تيجي عنده للدار وكان صديق ديالي في الصغر ديالو. السي القجاع الحمد لله دار الخدمة الكبيرة اللي الشعب المغربي كيحبو، ورجل عملي وقاتل اعداء الوطن هو القجاع. انا كنتجه للسي القجاع كرئيس الجامعة وانسان طيب، وانسان طيب.